اهدنا الصراط المستقيم. قبلها بنحمد ربنا سبحانه وتعالى ونثني عليه ونمجده، وبعد كده نعلن الخضوع. كل ده ليه؟ علشان نطلب حاجة. الحاجة دي يا جماعة المفروض تكون هي أعظم شيء. لما أنا عملت كده في السورة اللي هي أعظم سورة في القرآن، ومجدت ربنا سبحانه وتعالى، وربنا سبحانه وتعالى بيرد عليا في كل كلمة وكل آية بقولها في السورة، يبقى الوقت لازم أطلب أعظم شيء. ووالله يا جماعة أعظم شيء في الكون هو الهداية. ناس كتيرة جدا يا جماعة أساتذة جامعات وعلماء، وفي الآخر بعدوا عن طريق ربنا سبحانه وتعالى ولم يعرفوا أصلا ربنا سبحانه وتعالى. فأنت بتطلب منه أن أنت تهتدي. وشوفوا سيدنا عمر لما كان بيحكي للصحابة أنه كان الصبح بيعبد صنم العجوة، وبعد كده آخر اليوم يجوع وياكله. فالصحابة بيستغربوا، يعني إزاي؟ هل لم يكن عندكم عقل؟ فسيدنا عمر الذكاء يا جماعة ومعرفة الأمور الحقيقية يقول كان عندنا عقل ولكن لم يكن عندنا هداية. هي القصة كانت في الهداية. كنا ناس نعقل الأمور بشكل عالي جدا. فأعلى طلب يا جماعة نطلبه في الحياة هو الهداية. إن ربنا سبحانه يمن عليك بهذا الطلب، وإنه يأمرك كل يوم تدعي إياك نعبد وإياك نستعين، وإنت في الحرم تدعي، وإنت في أعلى درجات العبادة على جبل عرفات بتدعي برضو إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، برضو اهدنا الصراط. طب أنا يا رب هوصل فين بعد كده؟ طلب الهداية يا جماعة لا يتوقف مهما بلغت من العبودية والعبادة، لا يتوقف أبدا طلب العبادة. وبعد كده يبدأ العبد يفصل هو إيه الصراط المستقيم يا رب اللي أنا عايزه. وشوفوا يا جماعة إعلان العبودية التامة. يا رب الصراط مش اللي بمزاجي، مش الصراط اللي أنا شايفه إن هو يوصل للجنة يا رب، ولا الصراط اللي هو يوصل لك بس على هواي أنا فأعبد العبادة دي وأسيب دي. لا، الصراط بتاع الناس اللي أنت يا رب أنعمت عليهم، اللي أنت رضيت عنهم ومننت عليهم بطريق الهداية وأدخلتهم الجنة. هو ده الصراط اللي أنا عايزه يا رب. شوفوا معايا حتى معاني الاستسلام في اختيار الطريق، مفيش فيه هوى، مفيش فيه أي أنا يا رب عايز اللي أنت عايزه. وبعد كده تبدأ تتبرأ وتقول غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهنا يا جماعة لازم نفهم نقطة مهمة جدا. غير المغضوب عليهم مش هم اليهود، ولا الضالين مش هم النصارى، ولكن اليهود نموذج للمغضوب عليهم والنصارى نموذج للضالين. فلما نقول غير المغضوب عليهم يعني أناس عرفوا الحق ولكن استكبروا، فدول مغضوب عليهم. فهتلاقي مسلمين الله عز وجل غاضب عليهم لأنهم عرفوا الحق واستكبروا، وهتلاقي نصارى برضو نفس الكلام مغضوب عليهم. ومن اليهود، وده النموذج الأوضح جدا اللي اتحكى لنا في سورة البقرة، ازاي ان هم عرفوا الحق واستكبروا. فانت بتعلن يا رب انا مش عايز الطريق ده، يا رب اهديني لان انا اشوف الحق واتبع الحق ما استكبرش عنه، واني انا املك علم يخليني اوصل ليك يا رب، مش اضل بعيد عنك. شوفوا يا جماعة اعلام واعلان عبودية وخضوع تام في سورة الفاتحة. لو عشنا هذه العبودية يا جماعة في السورة، ولو استشعرنا هذه المعاني، والله يا جماعة هنشعر بلذة ليس بعدها لذة، وهتبكي في الصلاة وهتخشع في الصلاة وهتحس بمعاني القرب من ربنا سبحانه وتعالى وحب الله عز وجل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الراشدون.